السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكل المتابعين والمشتركين لقناة ايزي بي تي في. دائما نتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية إن شاء الله. اليوم هذا الفيديو خاص بالناس ديال المسيرة 1، المسيرة 3، الضحى، العرين، طابور مراكش، دوار زيكي، ارضي، الناس اللي قراب لهاد المنطقة ديال الضحى ابواب مراكش. ان شاء الله اليوم غادي ندير واحد الدويره خفيفة في واحد الجريدة اللي جريدة جديدة، غادي نوريكم فين جات. وراه الا بتخرجوا وليداتكم وتخرجوا الناس وتجيو تفوجوا، كاينين بزاف ديال الناس تيمشيو للمناره، حدائق المناره، منتزه مولاي الحسن، تمشيو لباب الشديد، تمشيو تما كيديروا شارع محمد السادس. تما كاينين الناس اللي بعاد عليهم بحال هاد المناطق تاع دوار زيكي المسيرة 1. الا بغيتي تماك راه كاينه تقريبا 6 حتى 7 كيلومتر، يمكن يختزل هاد المسافة هادي ويجي لهاد الجريدة. راه زوينة، راه صوبوها وكاين الامن وكاين كلشي، تقدروا تجيو نتوما وليداتكم وتستمتعوا هنايا. انا غادي نوريكم النعت فين جات. هادي راه جات في الضحى. انا دابا كنتواجد في المكان، غادي نوريكم نتوما كتشوفوا. دابا هادي اللي ورايا هنايا هادي الرومبا ديال الضحى، الرومبا ديال الضحى. هادي دابا الناس اللي جايين غادي يلقاو الرومبا ديال الضحى. هادي هي الضحى ابواب مراكش. هادي الطريق اللي تدير الضحى ابواب مراكش وتدير الافاق كما تتشوفوا. وهادي الطريق اللي طواله تديك الطريق محامي تسعود اللي تتخرج لدوار زيكي. وكاينه هادي تدير الضحى وتدوروا على يدك اليمين بحال اللي غادي السويله، بحال اللي غادي السويله تتخلي هادو هما المسيرة الثانية. المسيرة الثانية كما تشوفوا هما راه غادي الاشغال باقيين كيصيفوا. المسيرة الثانية تتخليها على يدك اليمين، او تتخرج من المسيرة الثانية تخرج direct. كاين بزاف ديال الخرجات غادي نوريهم لكم. المسيرة الثانية والمسيره الثالثة، وهنا en face مع المسيرة الثانية والثالثة تلقاو الضحى. انا غادي ندير لكم واحد الدويره تشوفوا الجريدة كي دايرة، خليكم معايا. نتمنى ان يكون الصوت واضح. انا ما دايرش شي mic professionnel ولا شي حاجة، انا كنسجل automatiquement من ال GoPro. كنتمنى ان الصوت يكون واضح باش ما نديروش المونتاج الصوت جديد. كما كتشوفوا هذه الجريدة، الناس راه قاعدين كيتكلموا مع راسهم هنايا كما كتشوفوا. هادوك الديور اللي تشوفوا راه الجريدة هذيك المسيرة الثانية. راه الا جيتو من المسيرة الثانية تخرجوا من en face تخرجوا direct. راه كاينين بزاف ديال الخرجات. هادي خرجه زوينة بلا ما تزيدوا المسافة وتزيدوا الطريق وتجيو حتى لباب الشديد ولا شارع محمد السادس. بعيد شوية على الناس الساكنة هنا ديال الضحى. زوينين، كاين الكازو، كاين الكازو اللي مطرة ما كاين الكارديان، كاين ملاعب الكورة هنا بالنسبة للدراري، كاين ملاعب الكورة كما كتشوفوا هنا، ملاعب ديال الكورة كاين بزاف. وليداتكم هنايا راه جريدة زوينة وكاين الأمن، ما تخافوش كاين الأمن كلشي هنايا. كما كتشوفوا هذه المسيرة، المسيرة الثالثة وقيلة، المسيرة الثالثة من هنا تدخل المسيرة الثالثة. كاين بزاف الخرجات من هنايا. المسيرة الثالثة واحد الخرجة نوريها لكم. من المسيرة الثالثة نقرب ليها ونوريها لكم. سمحوا لي على الجهاز ديال المايك، ما كنديرش شي مايك، ما باقي ما شريتش. ان شاء الله نشري شي mic professionnel ونصور لكم الصوت واضح ما كاينش ازعاج. هذه الرومبا ديال 44 ضحى 44 كما كتشوفوا. هذه الرومبا ديال الضحى 44. هاد الخرجه اللي على اليمين، هاد الخرجه ديالي اللي على اليمين هذا كندور معاها، هادي تتخرج المسيرة الثالثة كما كتشوف. المسيرة الثالثة غادي ندور نرجع للرومبا باش تبان لكم الطريق مزيان. هذه المسيرة الثالثة، وهذه الرومبا ديال 44. الرومبا ديال الناس اللي بيجيو من المسيرة الثالثة يدوزوها من هنا، الرومبا تاع 44. هذه 44. هنا لا بغيتو تقعدو حتى هنايا راه زوين كما كتشوفو. اللي قلت لكم ها هي الرومبا باش تفهموا ولا دروسها مزيان، باش الناس اللي كيجيو لهاد الجريده هادي كيعرفوا النعت مزيان، النعت مزيان باش ما يتوتروش. هادي هي الرومبا ديال الضحى، هادي الرومبا ديال الضحى. الا درتي الرومبا هاد الطريق ها هي كيجيو منها الطوموبيلات اللي جايين من المسافة. هاد الطريق كتجيب، هاد الطريق هادي ها هي اللي غادي معاها انا، هادي كتجيب من دوار يزيد. المسيرة الاولى ها هي اليسار ديالي، والضحى ابواب مراكش ها هي اليمين ديالي. وهاد الطريق كتجيبك من دوار يزيد فين كاين المقاطعة ديال دوار يزيد، كتجيبك هاد الطريق هادي، كتجي معاها direct، كتخلي الضحى، كتخلي المسيرة الأولى هي اليمين. هنا تشوفوا هذه الضحى هي اليمين، عفوا المسيرة على يدك اليسار إلا كنتي جاي، إلا كنتي راجع، ولا كنتي جاي غادي تخلي المسيرة الثانية على يدك اليمين، غتخلي الضحى على يدك اليسار، هي الضحى. هادي الرومبا اللي تتخرجك من دوار زيكي، من la station ديال اللي كاين en face في المسيرة الاولى تشوف دوار زيكي. هاد الرومبا هادي كتخرجك منها، هادي شتيها المسيرة الاولى، جيت جامع الشوف، الناس اللي يعرفوا جامع الشوف خرجوهم هادي. انا دابا غادي لكم الطريق الرئيسية باش ما توتروش، باش تعرفوا منين تجيو direct. هادي الطريق اللي غادية لدوار زيكي، هادي الضحى هاي كتشوفوها بعيد ديال اليمين، الضحى. انا غادي ندور دابا على اليمين، انا ال signal مور على اليمين. دابا هادي المقاطعة ديال دوار الزيكي، هنا فين توقفوا ديك الطراكسات والكراوي وكلانات كما تتشوف. هادي الطريق اللي تدي لمحاميد سعيد. عرفتي هاد مراكش دابا الا فهاد الصيف الا كتصب بها خاص يكونوا اعصابك ديرهم في الثلاجة، ديرهم في الثلاجة عاد تخرج تصوب. كما تتشوفوا هادي المقاطعة، والله الا اعصاب خاص يكونوا اعصاب في الثلاجة. كنحاول نعمر اليمين، غادي ندور على اليمين. هادي هي الرومبا تاع دوار زيكي، هادي هذه الرومبا ديال دوار زيتي. هنا غادي نختم الفيديو، غادي ندور مع اليمين ونختم لكم الفيديو. هذه الرومبا تاع دوار زيتي اللي قلت لكم، ولا بغيت دوزو من هنا راه كاينه الطريق تاع من اليمين الجامع. وهنا غادي نختم لكم هذا الفيديو، وكنتمنى الناس تنساوش الاشتراك وزروا هذاك الجرس. يلا تحية سفيان والسلام عليكم.